السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا، يعني وين شاهدنا الناس يعني وين راهم ينتقدوا في بالماضي. يعني علاه تنتقدوا بالماضي؟ بالماضي 3 سنين وحنايا فزنا على كاع المنتخبات، خسرنا مع درنا ماتشين مع غينيا، مع سيراليون، خسرنا مع غينيا استوائيه، مع الكوتيفوار، مع الكاميرون برك. خسرنا quatre matchs برك، ديرو trois matchs. درنا ماتشين مع سيراليون، درنا ماتشين مع انجليز، وخسرنا مع طليان، وخسرنا مع الالمان، وخسرنا مع البرازيل. يعني كيف انتم تنتقدوا؟ ما كاش اللي ينتقد، ومن اليوم ما كاش اللي يزيد ينتقد. حبسوا، ça y est، ما كاش، ça y est. بنادم رانا جبنا Coupe d'Afrique، ربحنا كاع les matchs، خسرنا هذا مكان، خسرنا مع كوتيفوار والكاميرون، هذا مكان، وغينيا استوائيه، هذا مكان. علاش تنتقدوا نتوما؟ شكون ذا لا ينتقد؟ ما نزيدوش ننتقدو تا نخسرو، هيا ننتقدو. ça y est حبس. راهي طنزانيا غادي نربحوها ب4 ولا ايران نقلبوها باين خربطوها بالك ب4 ولا. هيا ça y est، هيا ونبداو 3 4 5 6 7، نوصلو كي نوصلو 40 فايك نزيدو نخسرو نشبعو، نوصلو 40، وكي نبغو نروحو لكندا وامريكا المكسيك نخسرو، وما كاش اللي ينتقد، وبالك واحد يزيد ينتقد. ومن اليوم ما كاش اللي يزيد ينتقد، اللي يزيد ينتقد غادي نعايروه، غادي نولو كاع كيما حافظ دراجي. يعني معليش، علاه تنتقدوا نتوما؟ الناس هذو اللي ينتقدوا، هذو اللي مشي عجبتهم النتائج، هذو مشي عجبهم الاداء. رانا كيما ماجر، رانا كيما ماجر. ماجر كان يدخل عند اللعابه vestiaire يحوس يربح باش يسكت الصحافة وصايك منتقدين. في ذاك الوقت كانوا كاع الناس منتقدين، بصح اليوم كاع الناس راهم ينتقدوا قاسامه، كاع الناس ينتقدوا قاسامه، ينتقدوا les arbitres، ينتقدوا هادي، ينتقدوا كلش. المهم ما ينتقدوش ال tactique de jeu العالمي، خايفين. ولينا نهضروا على ال tactique de jeu العالمي، كي نهضروا عليه خايفين يديوه لنا ناس يلعبوا به. tactique de jeu عالمي، gardien تاع سيراليون قال لهم ولاو مين يتيروها المحرز نعرف لمن غادي يعطيها. تكتيك عالمي ماشي باغيين يكشفوا هادو النقاد تاعنا، هادو اللي لعبوا بولا، هادو جماعة قاسامة قاسامة قاسامة، هادو هما يعني ماشي باغيين يهضروا على ال tactique de jeu العالمي اللي رانا نلعبوا فيه. خاطر كاين خطة رانا نطلعوا فيها منتخب باش نروحو نجيبو Coupe du monde، لازم ما نبينوش الخطة تاعنا، خاطر علاه ما نلعبوش بصانع العاب حق صانع العاب حقيقي. حاجة كبيرة، حنا الناس مش فايقه بها، حنا حاجة كبيرة. حنا نخسرو نفرحو، نخسرو بعد يخرجوا لك ناس، يقول لك الناس اللي يدعموا الفشل، يقول لك ما تهدرش سكتة، يا خسرت نتايا، خسرت مع كاميرون انت هنا بلادك انت، مباراة مصيرية امام كوتيفوار خسرناها ب3، مباراة مصيرية باش نكلاسو meilleur troisième خسرنا ب3، ومن حقنا نزيدو نهضرو. اللي ينجم يسكتنا، خاطر علاه حاجة نبغيها انا راني نهضر عليها، منتخب وطني راني نهضر عليها انايا. روحو انت التصريحات اللي درتهم انت حافظ دراجي راه فرحان بهم مؤمن ايت قاسي، راه منشور مور منشور، يعني فرحته فرحه لا توصف. على بالك اللي شغل عطيته حاجة هكا راه فرحان بها، يعني ما شاء الله والله العظيم. ماذا بكل خطره كيما خويا ما تصيب واحد هكا طايح عاونه. ما عندي ما نهدر عليه صاحبي. حمشي والله ما عندي ما نهدر، نقول على بالماضي على اخر على حافظ دراجي، هو عنده وجهة نظر تاعو الله يسهل عليه. قال لي انت كنت تدعمه، لا انا ما ندعمه، انا ندعمه حاجة مليحة، انا حاجة مليحة نفت عليه، نيف عليه، نهار اللي الناس طاحت عليه دافعت عليه كمواطن جزائري، مانيش محامي ولا procureur ولا راني رئيس محكمة، لا، كجزائري يدينا النيف. بصح نتمناوه يهدر الحقيقة، نتمناوه ان شاء الله بربي ماشي بعد فوات الاوان، خاطر والفنا ناس يخرجوا يهضروا بعد فوات الاوان، بعد فوات الاوان ولاو يخرجوا ناس يهضروا، هذه اللي ما نقبلوهاش حنا. ماذا بينا كيما نقولوا حنايا تخرج يهدر ضروك، هضروا ضروك، هدر ضروك على المنتخب الوطني، علاه اقصينا، علاه منا، علاه ماشي تجي انايا تقول لي فلان راه يهدر، بالشيخ راه يهدر، بالشيخ راه يهدر على ال tactique de jeu كيما هدر من قبل، كيما هدر نهار بوركينا فاسو، كيما هدر النهار اللي لعبنا امام تونس، قال لك تونس première mi-temps ماركينا la deuxième mi-temps كلاونا، يا عقل على هدرته. كيما هدر امام المالي، نهار اللي لعبنا المالي ربحنا 1-0، قال لكم يا جماعة لازم نسقم. بنادم اللي يقول لك سقم ما يكرهكش، يكرهك هذاك اللي يحوس يدملك، يدمرك على راسك. نتوما تحوسوا تدمروا هذا المدرب على راسه باللي راهي مليحة، كيما هكا كيما هكاك مليح، راك bien placement، اللي يجي لازم يطردقك. نتوما هذه هي هضرتكم، الهضرة تاعكم هذه هي، باش يكون على بالكم. اش يجي لهم شي هضره، هضره غير زيادة راكم تهضروها، هضره ما راكمش تهضروا في المستوى، ما راكمش تنتقدوا النقد البناء. انت حافظ الراجي كي تجي تشوف نهضر هاك، راني نهضر هاك الرب العالية. حافظ الراجي على ما تهدرش، على ما تهدرش. هي مثال انت حافظ الراجي ولا نتوما نقاد كرة القدم، نتوما مشيخة تاع كرة القدم. في الدقيقة 83 وين المدرب يخرج بن سبعيني، انت في راسك مي بغى يخرج بن سبعيني، انت حافظ الراجي. اي واحد يقول في راسه باللي حميش هو اللي غادي يدخل في بلاصتو. بصح الغريب وين دخل بدران وطوبة رجع لبلاصة رامي بن سبعيني. لحد الآن منذ 2019 مكاش منافسة حقيقية لرامي بن سبعيني. رامي يلعب كأنه شيكور في منتخب، بالإضافة إلى كثرة البطاقات الصفراء المجانية. هذه على ما تهدروهاش. كيف انت كيف طوبة مي قلنا طوبة مع ماضي خرج بدران طوبة، ما تهدروش هذه الهضرة. هذه صارت الطوبة في 2021 في مارس أمام بورتسوانا، كنا رابحين ب5. التبليسة بن عمري دار كان طوبة يحمي في روحو، كاع فرحنا، كانت باقية 20 دقيقة 25 دقيقة. قضب بن سبعيني دارو في l'axe ودخل عبد اللاوي وطوبة remplaçant. حمي شاني كيما زدادقة، هذه ما تهضروهاش. أوغندا بيتردوها كبيرة، تنزانيا بيتردوها الارجنتين، اوغندا البرازيل. روحوا طبطبوا، روحوا طبطبوه، روحوا بركم تكذبوا على الشعب. شاقتكم تكذبوا علينا، شاقتكم. حنا ما خاصناش انتقاد بعد وقوع الفاس على الراس، ما خاصناش. حنا نتمناو ان شاء الله الفوز، يعني غادي نشوفوا الفوز المنتخب الوطني 3 مباريات من اجل ارجاع الثقة، من أجل إرجاع الثقة. هذا مكان باش نرجعوا الثقة للاعبين. وأنايا Coupe d'Afrique غادي نروحوا لها، أنا ما يعني هذه Coupe d'Afrique يا ودي رانا مكاليفين. أنا غايضتني Coupe du monde اللي راح نقارعوا لها 4 سنين، وصعيبة باش تروح Coupe du monde فانيك. إلا ما خدمناش فانيك صعيبة. إلا قعدنا تاع حميش نجيبوه يحمي البنك، كي تبليسا joueur نخرجوه نقضب بالدي نقضب بال onze نديرو 3 وحميش قاعد يشوف فانيك صعيبة علينا Coupe du monde باش نكاليفو. فانيك صعيبة علينا. كيما نهار اللي لعبنا contre غانا ربحناها، رابحين 3-0، دخل شتي في بلاصة بلايلي. أنا عاقل ذاك النهار كنت داير live، قلت لكم والله يا شتي ما غادي يشارك في l'équipe nationale. خرجت صح، خرجت صح، رانا نشوفو فيها.